تعالوا بقى نبص على السلايد اللي بعد كده. السلايد الجميل ده بقى، الفوليوم بروفايل لقينا انه بيرسم شيبس. يعني ايه شيبس؟ اشكال معينه. الاشكال دي ليها مدلول لما ارسمه على فتره زمنيه معينه. بالمناسبه الفوليوم بروفايل ممكن يترسم على موجه تنقي قمه وقاع، او على سيشن يعني تاخد مثلا الفتره الاوروبيه بتاعت لندن، وتيجي مثلا فتره لندن السعر عامل فيها كده مثلا، وتقول ترسمه من الساعه كذا للساعه كذا، وتاخد الساعات دي بس، يعني ترسمه على فتره لندن بتاع كل يوم، او ترسمه على يوم 1 داي، تاخد اليوم من اوله لاخره، او ويك، او مانث شهر. ده لو انت بتشتغل بقى اسهم او حاجه يعني استثمار بقى وحاجات كبيره. فممكن ترسمه على فتره زمنيه، ممكن ترسمه على موجه، يعني حركه السوق طالع كده نازل كده كده، تيجي انت على الموجه من هنا لهنا، تاخد انت الموجه من هنا لهنا عشان تشوف السعر بيتحرك ازاي، وتحدد الموجه اللي جايه ايه ضمن تحليلات. فدي الطريقه اللي بترسم بيها امتى ترسمه، وهنشوف الكلام ده بالتفصيل على التطبيقات على تريدنج فيو. لقينا ان احنا لما بنرسمه على بعض الموجات في شيبس بتتكرر بشكل مستمر، مش دايما، يعني احيانا بيطلع فوليوم بروفايل عبيط، تلاقيه السوق عامل كده وتلاقيه كله كبير وتلاقيه له كذا قمه وكذا قاع، حسب بقى طبعا الحركه وحسب شغل الماركت. بس في خمسه باترن بيتكرروا كتير، ليهم مدلول وليهم طريقه في القرايه، وبيساعدوني كتير في الحركه. زي ايه؟ باترن الدي، الكرش الكبير او البطن العملاق. الكرش ده عباره عن ايه؟ الموجه من اولها لاخرها تلاقي نصها هي منطقه القيمه، وضعف في الاول وضعف في الاخر. ده بيبقى تقريبا الشكل بتاعها، ده شكل الدي. ده الشكل الاكثر شيوعا. بيعني ايه توازن؟ الموجه دي من اولها لاخرها تعتبر شبه متوازنه. ليه؟ بدايتها زي نهايتها، لا قعد في بدايتها كتير ولا قعد في نهايتها كتير، هو نص اليوم ماشي في النص. ولو انا بحسب الكلام ده، يعني الباترن ده ظهر لي في الوان دي، هتلاقي شمعة اليوم يعني بدأ من اول اليوم لاخره، هتلاقي الشمعة دي غالبا بتبقى شمعة شبه دول. تمام؟ اللي هي شبه الدوجي بس جسمها ليها جسم شويه. غالبا الشمعه دي اللي هي اصلا بنعتبرها شمعه توازن، لا بياع ولا مشتري قوي. فدي الشمعه دي معناها ايه؟ توازن. غالبا ما يشير الى بناء مراكز تداول قويه. دايما السعر بيعمل الحركه دي لما يكون بيرقد لحاجه كبيره. يعني ايه؟ في خبر مهم جاي، البياعين والمشترين بيشحنوا مع بعض. اعتبرها كانها توست زنبرك، وانت عمال تضغط عليه من فوق لتحت. يبقى معنى كده انا منتظر في الغالب، مش على طول، في الغالب بيحصل انفجار سعري في احد الاتجاهين بعدها. فدي بتبقى السكون الذي يسبق العاصفه. معركه كبيره بين البائعين والمشترين، منطقه ترقب وحيره وارتكاز. اعرف ان خط البي او سي ده هيحصل عنده كارثه. ايه هي؟ خلينا نشوف. لسه انا ما اعرفش ايه اللي هيحصل، بس في الغالب بيحصل بعديه حاجات كتير. في نقطة مهمة جدا فيه، ارتفاع السعر من البي او سي بعد ما البي او سي يخلص مع نهاية اليوم. يعني حصل ان الانفجار كان في الاتجاه الصاعد، ده معناه ان الحركة اللي جاية في احتمال كبير تبقى في صالح المشترين، هم اللي واضح انهم كسبوا المعركة، وان الخناقة اللي حصلت في البطن الكبيرة دي قضت بشكل كبير على البياعين اللي كانوا في الحركة. لو حصل انخفاض في السعر، يعني السعر جه عند المنطقة دي نزل لتحت جامد، يبقى معنى كده ان المعركة دي خلصت بفوز البائعين، هم اللي هينزلوا بشكل كبير. غالبا قد قد تاني ان البي او سي بتمثل نقطة انطلاق لحركة قوية. عشان كده انا دايما بركز عليها واشوف السعر لما يجي ناحيتها، ببقى عارف ان هنا هيحصل انطلاقة قوية، ممكن لتحت ممكن لفوق، لسه مش عارف، لان البي او الدي اسف نفسه ما قاليش حاجة، هو قال لي ان في تمركز في الحتة دي. ده اول شيء اللي هو الدي شيء. الشيب التاني اسمه البي، البطن المرة دي فوق شوية، بيبقى خفيف كده وفوق. ده عامل ازاي؟ ده انطلاق قوي، عادة ما يكون علامة على اتجاه صاعد، هو علامة على الحركة اللي فيه.
ده اول معلومه. يعكس سيطره مشترين، ده المشترين كانوا مسيطرين من الاول لدرجه انهم كانوا بيجروا هنا. ما كانش في هنا سيوله، السيوله كانت مع المشترين بس. فكانوا بيشتروا يشتروا يشتروا والسوق يطلع، ما كانش في بياعين، منطقه خلاص احنا متفقين ان كلنا هنشتري. فكان اللي مسيطر على السوق المشتري. وجه وقف فوق، تركز فوق مع نهايه اليوم، بيلتقطوا انفاسهم. عشان كده بنقول منطقة القيمة بتعكس إما تجميع أو تصريف للحركة، لأن في بعض الأحيان السوق بيكون طالع كده ووقف كده. تعالوا أرسم لكم رسمة. لو أنا السوق عندي بيتحرك بالطريقة دي وجه في الآخر عمل كده، الرسمة دي ما بتفكركوش بحاجة؟ سعر يطلع كده ويجي في الآخر يعمل لي باترن زي ده. الله يفتح عليكم، رايزنج ويدج، وتد. المفروض لو أنا شفت حاجة زي كده، كلمه في سركم بس ما تقولوش لحد، لقيت معاها تحت دايفرجنس على الار اس اي، اكون بفكر في ايه الصفقه اللي ممكن تيجي في دماغي؟ بيع. كلكم قلتوا بيع. ليه؟ لان دي اشاره ضعف ومعاها دايفرجنس. لو انا رسمت من هنا لغايه هنا فوليوم بروفايل، هيطلع شكله عامل ازاي؟ زي ده. يبقى البي صحيح علامه على الاتجاه الصاعد في الحته دي، بس ممكن يكون تصريف للحركه. صح الكلام؟ ف اعتمادك ما يكونش بشكل كامل على الفوليوم بروفايل. هو قال لك ان في ارتكاز هنا، ممكن يكون السعر صاعد وفي هنا تصحيح وبعد كده السعر هيكمل، وعمل هنا مثلث اللي المفروض انه نموذج استمراري. فمعنى كده ان الفوليوم بروفايل احيانا بيكون خادع، هو كونفirmation او تاكيد للتحليلات بتاعتك، لكن مش هو الاداه الرئيسيه اللي بتحلل بيها. فتركز دايما في النقطه دي. منطقة القيمة بتعكس توازن وقد تعتبر منطقة تصحيح، ممكن تبقى تجميع أو تصريف أو تصحيح. فهمنا النقطة دي؟ تمام؟ المنطقة دي ما فيهاش سيولة، بس مش معناه إنها منطقة ضعف. لا، ده السوق كان بيجري فيها بسرعة. السوق في الحتة دي كان بيجري بسرعة. قلنا دايما إن انحسار القيمة في المنطقة السفلية لا يعني ضعف، إنما يعني إن طلبات الشراء تم تنفيذها بسرعة، ما كانش فيه بياعين واقفين هنا أصلا، فنفذنا على طول الصفقات بتاعتنا وطلعنا. فده شكل البي. البي الثانيه الخفيفه، العكس، البطن المره دي تحت، السوق بينزل ووقف تحت. عكس البي دي تماما، علم على الاتجاه الهابط، يعكس سيطره بياعين، ممكن تكون تجميع او تصريف عكس الحركه اللي فاتت. انحسار القيمه في المنطقه العلويه لا يعني ضعف، معناها ان عروض البيع تم تنفيذها بسرعه، بعد كده جه ريح تحت. ممكن المنطقه دي بتعكس توازن، حصل توازن هنا بعد الهبوط ده، ممكن يبقى جني ارباح، ممكن البياعين خلاص بيلتقطوا انفاسهم، ممكن يبقى بيلدينج لشراء جديد. فدي بتعرفني ان الحته دي السعر واقف عندها. ممكن تكون منطقه تصحيح، وان السعر بعد ما نزل هنا هيقف كده شويه ويطلع يصحح وينزل يكمل تاني. وارد جدا ان ده يحصل، بيحصل كتير. طيب، في نوع تاني بقى اسمه البي، يعني البي الخفيفه بس الكابيتال بتاعتها، اللي هو متعدد البطون، عنده بطن كده وبطن كده او راس وبطن. ده نموذج استمراري بمنتهى البساطه، ده عباره عن 2 دي، يعني السعر وقف هنا شويه وجري ووقف هنا شويه، اللي هو سعر صاعد تصحيح صاعد تصحيح صاعد تصحيح. بنعتبره نوع من النماذج الاستمراريه. يتكون من منطقتي قيمه، عندك منطقتين قيمه مهمين جدا. في اللي فوق اللي فيها البي او سي بتكون اقوى شويه. اتجاه حركه السعر في منطقه الانحسار بيشيل الى الاتجاه. اعرف الاتجاه بتاعي ازاي؟ بص على منطقه الانحسار، مين اللي كان مسيطر فيها؟ مشتري، يبقى في احتمال كبير ان السعر هيكمل شراء. بياع، يبقى اعرف ان السوق كان نازل، يعني اللي هو كده كده كده، وحصل بيه كده بطن هنا وبطن هنا. هنا كان بياع، يبقى في احتمال ان السعر يكمل بيع، احتمال ان السعر مكمل بيع. احنا كده جبنا التقسيمه بتاعه الحركه. نيجي بقى للنوع الاخير اللي هو النوع العبيط، اللي هو الاي. ليه بنسميه اي؟ ده عاده ما يشير الى اتجاه قوي وحركه سريعه، السعر ماشي خط كده، حتى ما بيسميش في التصحيحات.
لقيت شمعتين وصعود، شمعتين وصعود، شمعتين وصعود، بالذات بقى الايام اللي فيها اخضر. ده اسمه الاي. ما بتبقاش واضح قوي هو بطن ولا بطنين ولا اتنين دي، هو بنسميه الاي، او بيطلق عليه في بعض الاحيان الثين شيب، اللي هو الرفيع. في ناس بتسميه اي، وفي ناس بتسميه المالتي فاليو. الحته دي كلها الفاليو متقسمه على مناطق صغيره. ده بيحصل في التحركات العنيفه القويه، وعاده بيبقى فيهم الاخبار، وده بيبقى نتاج سيطره بائعين ومشترين او تاثير خبر. بشكل كبير بيبقى تاثير خبر. ده السوق مكمل، يمكن معاملته كنموذج استمراري زي ده بالظبط. يمكن معاملته كنموذج استمراري، لان السعر بيبقى، حتى انت لو بصيت على حركه السعر هتلاقي حتى ما فيهاش تصحيحات كتير. ما ينفعش تاخد ده على انه خط مهم ولا ده على انه خط مهم. حتى البي او سي بتاعه ملوش تاثير، لان الفرق بين القمه دي والقمه دي والقمه دي مش كبير قوي. على فكره البي او سي بتبقى اعلى واحده في القمم دي. يعني الجهاز بيحسب دي ودي ودي ويشوف اعلى واحده فيهم، ولو بتك واحد بيحط عليها البي او سي. يعني ممكن يبقى الفرق بينهم كلام فاضي. عشان كده بص قوي على القمم، لقيتها قريبه من بعض ولقيت الفرق بينهم مش كبير قوي، ما تعتمدش على البي او سي بشكل كبير، لان الكمبيوتر حسبه ان ده اعلى من ده بتكه بربع نقطه، فخد ان ده هنا البي او سي، في حين ان هو ده منطقه قيمه مهمه ودي كمان منطقه قيمه مهمه. تعالوا نبص على السلايد اللي بعد كده، واللي ممكن يغير لنا المفاهيم شويه. ايه اللي حصل؟ حد كده لاحظ حاجه حصلت؟ نفس الشكل، بس البي او سي، بغض النظر عن البي او سي، في شويه تغيير في البروفايل نفسه. هنا كان الاتجاه العام بتاع السعر نازل، باين انه نازل، واضح ان المنطقه دي كانت منطقه قيمه، واضح ان السعر وقف فيها شويه، بس الاتجاه العام بتاعي كان نازل. هنا صاعد، صعد، وقف هنا شويه، كده طلع بيلد هنا شويه لما نزل في التصحيحات، فزود لي الداتا هنا، او زود لي التكات في المنطقه دي، فشكله دي، بس المره دي الاتجاه صاعد. يبقى الفوليوم بروفايل مش في جميع الاوقات بيعبر عن الاتجاه. ممكن ما يبقاش هو المعبر الاوحد عن الاتجاه، هو بيأكد فكره معينه. النقطه الثانيه، اتجاه الحركه بتاعي او اللي حصل، الترتيب الزمني بيمشي مع الترتيب الزمني بتاع الشرط. الشرط عندك بيترسم من اليسار الى اليمين، فده معناه ان السوق كان فوق بيتحرك بسرعه، وبعد كده حصل هنا حاجه ونزل لتحت ما قعدش كتير، وبعد كده رجع في النص تاني. ده يقول لك الترتيب الزمني للحركه فين، المنطقه اللي ضافت القوه دي. يعني لو انا رسمت الدي ده، او رسمت الفوليوم بروفايل لغايه القاعده بس، كان هيبقى البي او سي بتاعي في الحته دي، لان دي اكتر منطقه حصل فيها حركه. لما ضفت الحته اللي في الاخر دي نزل تحت شويه والبطن كبرت. خدت بالك من الفكره؟ فلازم تعرف الترتيب الزمني اللي السعر اتحركه عشان يرسم البروفايل بالشكل ده. هنا كان صعود، تصحيح، صعود، واضح انه وقف فيه كتير، وبعد كده السعر اتحرك بقوه. باين هنا سرعه تنفيذ اوامر الشراء كانت اعلى من تحت. شوف هنا بزياده شويه، هنا بزياده شويه، مقارنه بدي، معنى كده ان ده ميال للصعود بشكل اكبر. نقطه كمان، هنا السعر على اخر اليوم او على اخر فتره المراقبه ما نطرش او ما قفزش قفزه سعريه كبيره مع ملامسته للبي او سي. قلنا السعر لما بيرتفع او ينخفض بقوه من البي او سي ممكن يقول لي الاتجاه رايح فين، لكن هنا بين الكلام ده، جه قبلها بشويه وطلع لفوق. فانت ممكن الحركه دي نفسها تقول لك او تزود لك احتمالات الاتجاه رايح فين. بص على البي، البي دلاله على ان الاتجاه صاعد، فالسوق طلع، مش هنا شويه وبعد كده نزل كده. طب ما دي دلاله على الاتجاه الصاعد ده، هو بدأ اصلا اليوم هنا في النص، وقف شويه بعد كده نزل. هنا الحركه السريعه كانت قبل منطقه القيمه، هنا الحركه السريعه بعد منطقه القيمه. يبقى البي دي اللي المفروض انها اداه صعود، هنا معناها ايه؟ هنا بالترتيبه دي ده كان في تجميع لهبوط او تصريف يعني للحركه.
ان انا لما رسمت على التايم من هنا لغايه هنا لقيت ان السوق بدأ يجمع وبعد كده نزل بقوه. اصلا انا لو كنت رسمت لغايه هنا بس كنت كل اللي هشوفه دي، ما كانش هيبقى عندي بي اصلا. طيب بصوا على البي اللي بعدها دي، حركه سريعه وقف هنا. انا بدأت من تحت وطلعت بقوه، ده رسم لي بي، رسم لي بي. عشان كده انا قلت لك اوعى تتعامل مع منطقه الانحسار دي او الازاحه على انها منطقه ضعف. هي مش منطقه ضعف، هي منطقه ضعف سيوله، منطقه ضعف صراع. ليه؟ عشان واحد منهم البياع او المشتري دايس على وش التاني ومكمل، ما وقفش، ما لقاش حد قدامه اصلا عشان يتصارع معاه. تمام. ازاي ااكد؟ بص الحركه السعر نفسها ماشيه ازاي، عملت مين الاول ومين التاني. في وسط الحركه احنا قلنا الفوليوم نفسه اداه كونفirmation، بتكونفيرم الحركه، ده في اساسيات علم التحليل الفني. فتخيل لما تجيب اداه تحليل ضمنيه بتحاكيها، مش اساسيه، ازاي تتعامل معاها انها الاداه الرسميه. هي بتساعدك في الحركه، فانت المفروض يكون عندك تحليل عشان تاكده بالفوليوم ان في مستوى مهم هنا مع حته دايفرجنس مع حركه. فلازم تكون عارف هنا البي بتاعتي ممكن كانت ده تصريف نزل وبعدين واقف هنا بيعمل تصحيح وبعد كده يكمل. هنا واضح ان البي ده معناه تجميع، السوق هينزل، ممكن ينزل يختبر المنطقه ويكمل بعد كده على طول، وارد يعمل حركه زي دي في البي دي. فلازم تكون عارف الشيب اترسم ازاي، ما تعتمدش عليه على انه شيب مرسوم زي نموذج الهيدن شولدرز تاخد تنفيذه على طول. ده الهيدن شولدرز انا فسرت لك في اول المحاضره التفسير العلمي بتاعه ايه وليه انا عملت باترن زي الهيدن شولدرز اصلا. لكن لما اجي اشتغل في فوليوم بروفايل او ارسم بروفايل للحركه، اعرف انه تكات اترسمت الاول وانه تكات اترسمت بعد كده، فتقدر تحدد انت هتتحرك ازاي. ده احنا قلنا اصلا من الاول ان السعر بيجمع حركه سريعه وبعد كده بيقف تاني للتصحيح، والحركه اللي في النص هي اللي بتقول لي الاتجاه. هنا باين قوي ان الاتجاه عندي صاعد. طب هنا بدأ بتجميع ونزل حركه قويه، ممكن تكون بسبب خبر مثلا، وبعد كده عمل البطن الثانيه او منطقه القيمه الثانيه، منطقتي قيمه. المنطقه اللي في النص اللي كان فيها بياع بس ما شافش حد قدامه داس على الكل وكمل، بتقول لي ان السلاح يكمل. فهاجي عند قاع المنطقه ده استنى كسره، ادور على صفقه بيع. المتعدد او السن نفس الطريقه، شمعه كبيره قويه، ممكن يبقى دي تصحيحات على اطارات زمنيه اصغر انا مش شايفها عندي، بس واضح قوي انها كلها تقريبا قد بعض، فحتى منطقه القيمه هنا ملهاش اهميه. ده باترن نموذج انعكاسي بيقول لي ان السعر مكمل في الاتجاه، ممكن اكمل مع نفس الصفقات بتاعتي. يعني هو ما اداليش اضافه اكتر من ان السعر مكمل زي ما هو. كده احنا خلصنا الحته النظري، يعني كده محاضره النهارده تعتبر خلص. هنبدا نفتح الشرط ونشوف الكلام ده موجود ازاي مع شويه تطبيقات عشان نعرف نرسم الكلام ده ازاي.